السلام عليكم الخوت. في هاد لا فيديو جديده هادي اللي غادي نهضروا عليها كما شفتوا في لو تيتر ديال هاد لا فيديو، غادي نهضروا على لي بارامتر دو ديسبيرسيون. داكور، دونك غادي نشوفوا هاد لا فيديو شنو تنقصدوا بهاد لي بارامتر دو ديسبيرسيون وعلاش تيصلاحوا وكيف كنديروا نحسبوهم. داكور، دونك فاش كنهضروا على لي بارامتر دو ديسبيرسيون شنو تنقصدوا ليكار موين تنوطيو او دو اكس، لا فاريونس في دو اكس اي ليكار تيب سيغما دو اكس. داكور، دونك هادو بثلاثه هما ثلاثه ديال واحد لي فالور تنحسبوهم وتيعطيونا هاد لي فالور ماشي تنحسبوهم هكاك، ولكن تيمكنونا من هذيك الدراسه ديال هذيك لا سيري ستاتيستيك تنشوفوا هذوك لي دوني ستاتيستيك واش قراب من لا ميديان ولا بعاد من لا ميديان. يعني هنا كندرسوا لي بارامتر دو ديسبيرسيون autour de la moyenne et autour de la médiane. Donc هادشي علاش تنحسبوا هاد لي كار موين لا فاريونس لا كار تيب، وهادشي اللي غادي نشوفوا واحد لي دو زيكزامبل غادي يعطيونا غادي يبينوا لينا هادشي مزيان. دونك دابا غادي نعطيو لي فورمول جينيرال ديال لي كار موين. دونك لي كار موين شنو هو؟ تنوطيو او دو اكس. دونك خصك انت تكون حافظ هاد لا فورمول هادي، كتساوي لنا 1 sur 1 سيغما دو ان اي لا فالور ابسولو دو اكس اي موان اكس بار. داكور، دونك هاد لا فورمول اصاحبي خصك تكون حافظها. دونك راه واخا تشوف هكا دونك راه ساهله. دونك هنا كنقصدو بان ليفيكتيف توتال، هنا عندنا ان اي هو دوك ليفيكتيف اسوسيي هذيك لا موداليتي اكس اي، وتنديرو لا فالور ابسولو ديال اكس اي موان اكس بار. اكس اي موان اكس بار، دونك عندنا اكس اي هي لا موداليتي ديالنا، اكس بار شنو هي لا موين اريتميتيك، وراه شفنا في الفيديوهات اللي فايتين كيفاش كنديرو نحسبوها. دابا عندنا لا فاريونس تنوطيوها في دو اكس ايكال 1 sur 1 سيغما دو ان اي اكس اي موان اكس بار لو تو او كاري. دونك هنا عندنا la variance v de x est égale 1 sur 1 sigma de n x i moins x bar le tout au carré. Donc هاد لا فورمول هادي حتى هي خصكم نعرفها. دونك هكا تنحسبوا لا فاريونس اي لي كارتيب كنوطيوه سيغما دو اكس كيساوي لنا لا راسين ديال في دو اكس. دونك هنا عندنا هاد لي 3 فورمول هادو خصك تكون حافظهم اصاحبي. داكور، دونك عندنا لا فاريونس نقدروا نحسبوها بواحد لا فورمول اخرى اللي هي كتساوي لنا x carré bar moins x bar au carré. D'accord, la moyenne arithmétique ديال لا سيري ستاتيستيك اللي موداليتي ديالها x كاري تنقصوا منها لا موين اريثميتيك ديال x او كاري. داكور، وهذه غادي نمونطريوها دابا في هاد لابارتي هادي باش نشوفوا منين جاتنا هادي ولا. دونك تخدم انت بهادي ولا هادي سي لا ميم شوز، وهادي تتكون ساهله شي شويه في لو كالكول. دونك دابا نمونطريو كي درنا مشينا من هادي لهادي. دونك دابا قلنا نمونطريو لا فورمول ديال لا فاريونس في دو اكس. غادي نبداو بهادي بلا ديفينيسيون اللي عطينا. دونك لا فاريونس في دو اكس كتساوي لنا 1 على ان سيغما د ان اي من اي ايكال 1 حتى بي ديال اكس اي موان اكس بار او كاري. داكور، دونك شنو ليطاب الاولى اللي غادي نديرو؟ غادي نشرو هاد ليدونتيتي روماركابل، هاد المتطابق القلم غادي نشروها. داكور، دونك غادي تعطيني سيغما من اي ايكال 1 حتى بي ديال ان اي، وغادي نشرها. داكور، دونك عندي اكس au carré moins 2 xi x bar, d'accord, plus x bar au carré. Voilà. دابا نعاود ننشر هادي. داكور، غندير 1 sur n i x i وغنديرها بوحدها. داكور، دونك عندي 1 sur n 1 sur n سيغما من i ايكال 1 حتى p ديال n i x i au carré. داكور، دونك هاني سيري اسمها هادي. دونك غادي نعاود نمشي موان 1 sur n. داكور، سيغما من اي ايكال 1 حتى بي ديال ان اي دو زيكس اي اكس بار. داكور، اشنو باقي ليا دابا؟ بلوس 1 sur n. هضره بلوس هنايا طونسيون باش ميتخلفليكش. هضره بلوس. داكور، دونك بلوس 1 sur n. شنو باقي لي؟ باقي لي هاد الفاكتور التالي هذا سيغما من اي ايكال 1 حتى بي ديال ان اي اكس بار او كار. داكور، دونك هاني نشرت هادو وخرجت لي سوماسيون ديالي خرجتهم. داكور، ما خليتهمش في اون سوم وحده. دونك دابا فاش كنشد هاد لا فورمول بوحدها، دابا شوف معايا غير هاد لا فورمول بوحدها اشنو هي. غير هاد لا فورمول بوحدها فاش كنجي كنعطيك اكس بار شنو اكس بار شنو هو 1 sur n في لا ديفينيسيون اللي عطينا في الفيديو اللي قبل. 1 sur n سيغما من i égale à 1 حتى ل p
ديال اش ديال ان اي اكس اي ديال ان اي اكس اي. انا شنو عندي هنايا؟ اشنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ هنا عندي اكس اي، هنا عندي اكس اي او كاري. دونك هنا الا درت او كاري هنا خصني ندير او كاري. داكور. دونك هذه شنو هي؟ هذه هي اكس كاري بار. داكور. دونك هذه عقلوا معايا، هذه هي اكس كاري بار. هاهي على الاقل من لا ديفينيسيون ديال لا موين اريثميتيك. دونك هي لا موين اريثميتيك ديال اش؟ ديال لا سيري ستاتيك ديال المود اللي عندها لا موداليتي ديالها اكس كاري. دونك اكس كاري بلوتو بار. اتونسيون راه لو بار، اتونسيون ما خصكش تبقى دير اكس بار بلوتو كاري، راه il y a une différence. داكور. دابا ندوزو لهاد لو تيرم الجوج. شنو هو؟ غادي نخرج هادوك لي تيرم فيكس ديالي. شنو عندي جوج وعندي اكس بار. دونك هادو فيكس. دونك فوالا عندي جوج اكس بار. هادو فيكس، هادو ما داخلينش لا سوماسيون. داكور. ما عندهمش هذاك الانديس هنايا. اشنو تيبقى لي؟ كيبقى لي 1 سور سيغما ديال ان اي اكس اي. اشنا هي اكس بار. دونك هادي فوا اكس بار 2 اكس بار فوا اكس بار هي اش؟ هي 2 اكس بار لو تو او كاري. 2 اكس بار لو تو او كاري. داكور. دونك هاد الكتابه راه ماشي هي الكتابه هادي. اشنو باقي ليا دابا؟ باقي ليا لو تيرم التالي. اشنو فيه؟ بلس 1 sur n سيغما دو ان اي اكس بار كاري. غادي نخرج هاد الانديس لحقاش هو فيكس. داكور. اشنو غادي يبقى لي 1 sur n سيغما ديال لي زيفيكتيف. دونك فاش كنجمع لي زيفيكتيف شنو نلقى؟ تلقى ليفيكتيف توتال، تلقى ان وتنقسمو على ان. يعني اش؟ يعني واحد فوا 1. يعني هادي شنو تتساوي لي؟ فاش نخرج هذا شنو تتساوي لي؟ هادي تتساوي 1. دونك تتبقى لي اكس بار او كاري. دونك هادي نعاودها. فوالا. دونك عندي 1 sur n سيغما من اي ايكال 1 حتى بي ديال لي ان اي. هاد لا سوماسيون ان 1 بلس ان 2 حتى ان بي شنو هي؟ هو ليفيكتيف توتال. دونك هادي شنو تتساوي؟ تتساوي لي 1 sur n. هادي اش؟ هادي ليفيكتيف توتال ان. دونك غنختار تبقى لي 1. داكور. دونك راه ساهله، غير شوف مع لي سوماسيون ما تغلطش وصافي. دونك راه سي تري فاسيل. دونك ليطاب اللي جايه دابا شنو هي؟ دونك غادي نحسبوا هادي. عندنا اكس كاري بار موان 2 اكس بار كاري. غادي نحسبوا لي تيرم اللي تحسبوا. دونك هنا عندي اكس كاري بار موان 2 اكس بار او كاري بلس اكس بار او كاري. شنو هي اكس بار او كاري. دونك مونطرينا بان لا فاريونس اشنو تتساوي؟ اكس كاري بار موان اكس بار او كاري. داكور. دونك خدي هاد لو تيرم هذا تبقى تخدم بهادي ولا بلا ديفينيسيون سي لا ميم شوز. داكور. غادي نبقاو نخدمو بهادي فواحد ليكزومبل اللي غادي نخدمو به دابا. غادي نابليكيو لي كار تيب لي كار موين ولا فاريونس على واحد جوج ديال لي زيكزومبل باش نشوفو الفرق وشنو تيمكنونا ليتود اللي تيمكنونا نديروها على واحد لا سيري ستاتيستيك. دونك دابا غادي نشوفو لي زيكزومبل. اذا ليكزومبل اللي عندنا دابا هو عندنا ليكزومبل هذا نتريتيو جوج ديال لي زيكزومبل باش نشوفو الهدف علاش كنحسبو هادوك لي بارامتر دو ديسبيرسيون. زعما اشنو هي الميزه اللي تيضيفوا لنا ليتود ديال هذيك لا سيري ستاتيستيك وكيفاش كنديرو نحسبوهم. داكور. دونك غادي هنايا نشوفو لوبجيكتيف ديالنا وكيفاش كنديرو نحسبوهم. دونك لي فورمول راه عطيناهم وغادي نديرو نطبقو نديرو واحد لابليكاسيون ديريكت. دونك هنا عندنا بور هنا عندنا لي نوت ديال واحد ليتيديون سمينا ا. داكور. بهاد لي زيفيكتيف هادو. وعندنا لي نوت ديال ليتيديون بي. داكور. عندنا لي نوت ديال ليتيديون بي. دونك دابا غادي نحسبو لا فاريونس. داكور. وغادي نحسبو لي كارتيب ديال ليتيديون ا. وغادي نحسبو لي كار موين ديال ليتيديون ا اونكور. داكور. ونفس هادو غادي نعاود نحسبوهم ليتيديون بي. داكور. دونك قلنا لا فاريونس شنو هي اكس كاري بار موان اكس بار او كاري. داكور. دونك هنايا غادي خصني نقلب على لا موين اريثميتيك ديال لا سيري ستاتيك ديال اللي عندها لا موداليتي ديالها اكس كاري ولا موين اريثميتيك ديال هاد لا سيري ونهزها او كاري. داكور. دونك غادي نبدا هنايا بالطابلو. دونك قلنا لا موين اريثميتيك اكس بار شنو هي؟ نعطيو واحد التذكير هي 1 sur n سيغما. داكور. دو ان اي اكس اي من اي ايكال 1 حتى ل بي. داكور.
دونك هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نزيد في هاد الطابلو نيت دونك باش نسهل عليا لو كالكول كنرسم كلشي في لو طابلو داكور. غادي نديرو كلشي في لو طابلو باش يجينا داكشي بيان اورغانيزي. دونك هنا قلنا غادي اجوتي هنا واحد لا لين اش غادي ندير فيها. غادي نبدا قلنا بلا فاريونس، اجوتي واحد لا لين هنايا وغادي اجوتي واحد لا لين اخرى. دونك هادي شنو غادي ندير فيها؟ غادي ندير فيها ان اي فوا اكس اي، وهادي شنو ندير فيها ان اي اكس اي او كاري. هادي باش غادي نخرج منها لا موين اريثميتيك غادي نخرج منها اكس بار، وهادي غادي نخرج منها اكس كاري بار داكور. دونك عندي ان اي فوا اكس اي 3 في 12 داكور. دونك 3 بجوج 36 عندي واحد في 14، هنا عندي واحد في 5 15، واحد في 6 16 داكور. دونك هادي 3 في 4 دونك هنا عندي 51 واحد 8 غادي تكون 18. دونك راني خرجت دابا لي زيكس اي ان اي فوا اكس اي داكور. دونك دابا نمشي نكالكولي ان اي فوا اكس اي او كاري. دونك هنا عندي ان اي اكس اي او كاري، دونك هادي كنهزها او كاري وزنضربها في 3 داكور. دونك غندير 3 في 12 أس 2 ونحطها هنايا عاود 1 في 14 أس 2 داكور. دونك لي ريزولطا ديالو غادي يكونوا هما 432 196 225 256 867 324 داكور 324. دونك لقينا دابا ان اي اكس اي. دونك اشنا هي اكس بار؟ اكس بار اشنا هي؟ اكس بار كتساوي لنا 1 سور ان سيغما دو ان اي اكس اي ني ايكال 1 تال بي. ان اي اكس اي هما دو غادي نجمعهم، ها هما ديال لا سوماسيون دال غادي نقسم على ان توتال. ان توتال من غادي نجبدها غادي نجمع هادو 3 زائد 1 4 زائد 1 5 زائد 1 6 زائد 3 9 زائد 1 10. دونك عندي ان هنا شحال تتساوي 10. ان توتال تتساوي 10 داكور. دونك غادي نجمع هادو 36 زائد 14 زائد 15 زائد 16 ونقسم على اكس. دونك غادي تخرج لي اكس بار شحال تتساوي 150 مقسومه على 10 هي 15 داكور. غادي راه اكس ا تساوي لي هي 15 اكس ا كتساوي 15 داكور. غادي نمسح هادي وغادي نمشي نكالكولي عاوتاني اكس كاري بار. دونك هادي عندي اكس ا بار كتساوي 15. دابا غادي نمشي نحسب اكس كاري بار. دونك اشنا هي؟ غادي نجمع هادو عاوتاني ونقسمهم على 10. غادي ندير 432 زائد 196 زائد 225 زائد ونقسم على 10. غادي تخرج لي شحال؟ غادي تخرج لي في لو ريزولطا غادي تخرج لي 230 داكور 230. دونك لا فاريونس اشنا هي؟ لا فاريونس في دو اكس قلنا تتساوي اكس كاري بار هي 230 ناقص اكس بار هي 15 او كاري ناقص 15 او كاري صافي. دونك شحال هادي تخرج لينا؟ دونك لا فاريونس غادي نلقاوها هي 5. لا فاريونس عندي هنايا هي 5. دونك تو سامبلومون طبقت هذيك لا فورمول الجوجه اللي ديجا مونطريناها في هاد لا فيديو هادي داكور. دونك عندي لا فاريونس 5 15 6 راه 225 230 ناقص 225 تعطيني 5 داكور. فوالا غادي نكتبها هنايا في دو اكس كتساوي 5. دابا غادي نمشيو نحسبو ليكار تيب داكور. ليكار تيب هنا عندنا سيغما دو اكس اشنا هي لا راسين دو في دو اكس. دونك لا راسين ديال هاد 5 هادي داكور. دونك شحال هي؟ غادي تخرج لي 2.23. دابا غادي ندوزو ليكار موين. دونك قلنا ليكار موين دو ا. دونك اشنو تيساوي لنا؟ تيساوي لنا 1 سور ان سيغما ديال ان اي فوا لا فالور ابسولو دو اكس اي موان اكس بار داكور.
دونك هادي غادي نحسبوها. دونك غادي نشد انا هاد لابارتي اكس اي موان اكس بار غادي ناجوتيها في الطابلو باش يسهل عندي الحساب. داكور دونك اكس اي موان اكس بار غادي ننزلهم دابا هنايا واحد شويه. فوالا دونك هنايا قلنا كناجوتي واحد لا لين. دونك هنا عندي في دو اكس est égal à 5 sigma de x est égal à donc on a ajouté la ligne on dit faire la valeur absolue de x i moins x bar. x bar a déjà حسبناها باش بغينا نحسبوا لا فاريونس. داكور دونك كيما قلنا لكم ديك لا فورميت الجوجه ديال لا فاريونس راه تسهل شويه الحساب. دونك انا غادي نحسب لا فالور ابسولي دو x i moins x bar لا فالور ابسولي. داكور دونك x bar فاش حسبناه قبيله شحال لقينا 15. داكور لقينا 15. دونك دابا شنو ندير ندير x i شنو هي 12 ناقص 15 دونك عندي ناقص 3 ولكن لا فالور ابسولي غادي تعطيني 3. 14 ناقص 15 هي ناقص 1 لا فالور ابسولي غتعطيني 1. داكور 15 ناقص 15 صفر 16 عندي 1 17 هنا عندي 2 هنا عندي 3. دونك فوالا دونك هكا حسبنا لا فالور ابسولي ديال اكس اي موان اكس بار. دونك دابا شنو غادي ندير غادي نطبق لا فورميل ديالي غنضرب ان اي فوا اكس اي موان اكس بار. داكور ان اي فوا لا فالور ابسولي اكس اي موان اكس بار وغادي نجمع هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي. داكور ونقسم كلشي على ليفيكتيف توتال اللي لقيناه كيساوي 10. داكور دونك هنا عندنا او دو اكس او دو ا دونك عندي 3 في 3 عندي 9 زائد 1 في 1 صفر زائد 1 زائد 6 زائد 4 وكلشي غادي نقسموه على 10. داكور دونك هنا عندي 9 زائد 1 10 زائد 1 11 زائد 6 زائد 9 زائد 1 10. دونك هنا عندي 3 في 1 3. اتونسيون راه كاين واحد ليرور. دونك عندي 3 في 1 3. داكور دونك عندي 9 زائد 1 10 زائد 1 11 زائد 1 زائد 6 17 زائد 3 20. داكور 20 مقسومه على 10 غتعطيني 2. داكور دونك حنا حسبنا ليكار موين دو ا لقينا 2. لا فاريونس دو ا لا فاريونس دو ا لقيناها 5. ليكار تيب دو ا لقيناه 2.23. داكور دونك كيما شفتو لو كالكول راه ساهل. داكور خصك تورغانيزي داكشي عندك في لو طابلو. داكور دونك تزيد هادشي في لو طابلو ستاتيستيك ديالك باش كيسهلو عليك الحساب. داكور دونك تزيد هادي لا فالور ابسولي اكس اي موان اكس بار وتخدم بهادو. داكور دونك نفس هاد لو كالكول اللي درنا هنايا غادي نعطيوه غادي نديروه بالنسبه لبي. داكور غادي نديروه بالنسبه لبي وغادي نلقاو لي ريزولطا ديالهم. دونك فاش غادي نحسبوا لا فاريونس دو بي غادي تخرج لينا هي 0.4. داكور نفس لو كالكول باش درنا حسبنا هادي غادي نحسبوه حتى هادي. داكور دونك باش ما نطولوش عليكم انا في الفيديو. دونك هنا عندنا لي كارتي دو بي غادي نلقاه 0.63. داكور و l'écart moyen de A de B 0,4. D'accord دونك هادو نفس لي ريزولطا دونك حنا لقيناهم. دونك هنا دابا غادي نقارنو ما بين هاد لي ريزولطا اللي لقينا بالنسبه ليتيديون ا وبالنسبه ليتيديون بي باش نشوفو شنو علاش تيصلحو هاد لي بارامتر دو ديسبيرسيون. دونك هنايا غادي نفتح هنا هاد لابارتي هادي وغادي نبقى نقارن بيناتهم. غنقارن لا فاريونس دو سا اي سا ولا فاريونس دو اي لي كارتيب دو اي بي. داكور دونك هنا عندي في دو ا et V de B. On a dit l'écart type de A et l'écart type de B. On a dit l'écart moyen de A ou l'écart moyen de B. D'accord. Donc on a je nous باش
كنشوف لا فاريونس دو اش هي 5 لا فاريونس دو بي هي 0 دونك هذه كبيره بزاف على دونك لا فاريونس دو بي صغيره فاش كنمشي ليكار موين ليكار تيب دو بي سير فاصله 3 ليكار تيب هنا جوج فاصله دونك توجور صغير ليكار موين اونكور هنا 0.4 هنا 2 دونك صغيره ايضا داكور دونك هنا لا رومارك اللي غادي نلاحظوا هي بالنسبه بان لي نوت ديال ليتيديون بي sont réguliers que les notes ديال l'étudiant d'accord donc هاد لي نوت هادو ils sont concentrés autour de la médiane donc هنا فاش كنجي نشوف l'étudiant بي شحال جاب كاع عنده لي نوت 14 15 سي ولكن هذا كاع جاب لينا كاع لي نوت عنده 12 14 5 دونك لي نوت دو بي sont réguliers que les notes de A وهادو ils sont concentrés autour de la médiane علاش لحقاش لقينا هاد لي بارامتر هادو صغر من هاد لي بارامتر دو A داكور دونك هاد لي بارامتر هادو صغر من هاد لي بارامتر دو دونك هي الانطلاقه من هاد لي ريزولتا هادو راه نقدر ندير ليتود ديالي ديال لا سيري دونك كيما شفتوا الان شفنا واحد ليكزومبل على لي بارامتر دو ديسبيرسيون فاش كيكون عندنا ايسي ان كاركتير ايسي كي كونتيتاتيف ديسكري دونك ان شاء الله في فيديو تجينا نديرو دي زيكسيرسيس فاش كيكون عندنا لو كاركتير اي كونتينيو وغادي نشوفو بالنسبه لي فورميل راه نفس لي فورميل تيكونوا داكور دونك نتمنى هاد لا فيديو هادي تكونوا فهمتوا فيها شي حاجه داكور ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين.